عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال جلس الناس من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم فخرج حتى اذا دنا منهم سمعهم يتذاكرون وقال بعضهم ان الله اتخذ ابراهيم خليلا وقال اخر موسى كلمة الله تكليما وقال اخر عيسى كلمة الله وروحه وقال اخر آدم مصطفى الله فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وآله واصحابه وبارك وسلم وقال قد سمعت كلام حدیث پڑھ رہا ہوں وقال قد سمعت كلامكم وعجبكم ان ابراهيم خليل الله وهو كذلك وموسى نبي الله وهو كذلك وعيسى روحه وكلمته وهو كذلك وآدم مصطفى الله وهو كذلك الا وانا حبيب الله ولا فخر وانا حامل لواء الحمد يوم القيامه تحته آدم فمن دونه ولا فخر وانا افضل شافع وافضل مشفع يوم القيامه ولا فخر وانا افضل من يحرك خلق الجنه فيفتح الله لي فيدخلنيها ومعي فقراء المؤمنين ولا فخر وانا اكرم الاولين والاخرين على الله ولا فخر. یہ حدیث پڑھی ہے، لیلا مجنون کا قصہ نہیں بولی ہے، پیار سے سبحان اللہ. میری محنت بھی دیکھے، سبحان اللہ بھی دیکھے اپنی. میں دعا کرتا ہوں مالک جیسی بھی بول رہے ہیں نا، سارے اڑ کے مدینے چلے جائیں.